مساء الخير، رانا مع سليم المعروف، راه في بلدية الغروس. ممكن كلمة لسكان بلدية الغروس؟ ايوا، الغروس الله يحفظهم ان شاء الله. الغرس جينا وقتها. وقت الدقلة. تمر اخويا، والله يبارك ناسها. ايوا، انا ما عنديش مشكل انا مع ناس بسكرة على كل حال، ولا ناس الغروس ولا طويقه، ولا تقدر تقول وليت ولد المنطقة من اللي وليت نعرفها هكا. الله يبارك. اصلا خدمت حصص منهم، جيت سارق، جيت اورلال وهذه. الله يبارك. يعني راه عندي نظره على الناس بسكرة، وهذا احبابي. الله يبارك. انا كي نجي هنا ما نغبنش، انا jamais نغبنت هنا بعد بهاد الجوايه هذو، وقول لي يجي يعرضوك اللي يجي، زعما الناس ما شاء الله، لا الحمد لله. ايه سعد، ايش راك خويا؟ لاباس؟ تحياتنا الناس القروس، وربي يحفظكم ان شاء الله. ربي يحفظك. نتمنى حاجة برك. تفضل. شوية مسامحين في المدينة شوية. شوية. واه، مسامحين فيها، واه الحفر وهذه. هم معها، راه. نتمناو ان شاء الله، احنا ما راناش باش ننتقدوكم، بس هذه بلادنا نبغوها. وكاين حاجة مليحة ثاني، راه موسم التمر هذا العام راهي حيه خويا. هيا الله يحفظكم ان شاء الله. المهم انت مرحبا ثاني بك. خويا، ربي يحفظك. سليم، مرحبا صافي بك هنا في plaisir. بلادي. هذا الانسان يبغي المنطقة تاعو، بالعكس راه يدير الاشهار للمنطقة تاعو، وحنا كفنانين جزائريين لازم كما قال لازم نأدوا الواجب تاعنا، والحمد لله. نقول لكم مرحبا بكم في الغروس. شكرا شكرا سليم. الغروس كول بلا فلوس. السلام عليكم.